الحمد لله رب العالمين، والف مليون مبروك لجماهير النادي الاهلي، والف مليون مبروك لرجاله النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي ورجاله. والنهارده يعني بصوا في 100,000 حاجه نتكلم فيها النهارده. خالد عبد الفتاح شابوه النهارده، لعيبه الاهلي كلها شابوه ليها، شابوه للنجم حمدي فتحي. حمدي فتحي النهارده خلى محمد السيسي تقريبا هيبطل الكوره، يعني خلاه خلاص انا مش هلعب كوره تاني بعد ماتش النهارده اللي حمدي فتحي عمله في السيسي. خلاص بجد مباراه كبيره جدا، مباراه عظيمه جدا بالذات في الشوط الثاني بعد ما كهربا سجل في الدقيقه 61 على راي الجنرال مدحت شلبي. قال لك ايه؟ دافع ونتفاهم، وفعلا ده اللي حصل. هندافع معاهم وبعد كده نتفاهم على مدار المباراه. الجمله الوحيده اللي عجبتني في المباراه من مدحت شلبي، مدحت شلبي طبعا جنرال التعليق بصراحه ربنا، جمله جميله جدا. مفيش تسرع، مفيش اي اندفاع خالص، مفيش اي حاجه. نكسب ثلاثة وفي الظروف دي في ماتش زي كده، لا كتير قوي كتير بجد. النهارده بيتألق محمد شريف وبيرجع لبوابه التهديف من اوسع ابواب الدوري قدام الزمالك. يا جماعه انتوا متخيلين؟ لا بجد حاجه فخر، حاجه جميله جدا، حاجه تخلينا طايرين من الفرحه ان احنا نكسب النهارده الزمالك 3-0. لا ده الواحد كان اصلا قاعد في الشوط الاول ما كنتش انا مش متخيل ان احنا كسبنا الزمالك 3-0 في الظروف دي، في ظروف الماتش دوت. التيم بتاعهم كامل واحنا التيم بتاعنا مفيش. احنا عندنا غيابات اكتر من 12 لعيب مش موجودين في التيم بتاعنا. ان احنا النهارده نلعب بصفقه جديده قلب دفاع جنب رامي ربيعه، ورامي ربيعه النهارده يا جماعه عامل ماتش كبير جدا. رامي ربيعه النهارده عامل ماتش ممتاز ممتاز. الناس اللي كانت خايفه من رامي ربيعه والناس اللي كانت خايفه من الناس من المدافع اللي هو من المدافع الجديد بتاعنا خالد عبد الفتاح، لا عملوا جيم كبير جدا النهارده. مبروك لجماهير النادي الاهلي، مبروك للاعيبه النادي الاهلي. مباراه يا جماعه زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، مباراه مش عاديه، مش مباراه بثلاث نقط، لا مش مباراه بثلاث نقط نهائي. ده انت مباراه بمقام الدوري كله، داخل على كاس عالم في واحد فبراير الجاي هتلعب مع اوكلاند سيتي. لا الموضوع اختلف تماما، نفسيه اللعيبه النهارده، تألق كهربا. طبعا هنشوف المنافس بيصيح، وهنشوف شتيمه النهارده من رئيس نادي الزمالك، وهنشوف كل ده ولا يشغلنا. تعبنا واشتغلنا وكسبنا، هي ملهاش غير كده. تعبنا واشتغلنا وكسبنا، مفيش حد مفيش هي معادله يا جماعه ملهاش تالت. مش هطلع اشتم من الناس واعمل واسوي في الاخر عايز اكسب، لا مفيش الكلام ده، مفيش الكلام ده يا حبيبي. الشغل دايما اجتهاد وتعب ونصيب، في الاخر ربنا بيكرمك وربنا بيرضيك على قد تعبك. لعيبه النادي الاهلي تعبت، لعيبه النادي الاهلي وقفوا النهارده كانوا رجاله. النهارده اليو ديانج وحمدي فتحي شايلين نص الملعب النهارده، خالد عبد الفتاح ولا ورام ربيعه شايلين قلب الدفاع تماما. النهارده الشناوي بيتألق في الكره اللي شاطها دونجا في الشوط الاول. لا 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 يا جماعه، لا لا، مباراه بجد تخليك تحمد ربنا ان انت اهلاوي، تحمد ربنا ان يعني برضه عايزين ندي كولر حقه. مستر كولر النهارده لا لا لا، ايه يا عم الابداع ده؟ كولر ماشي على نهج جوزيه ونهج بيتسو موسيماني، ان هو هيوصل المنافس للتعقيد. خلاص انت مش هتعرف تكسبني تاني ماتش على التوالي لكولر مع فيريرا ويكسبه. لا يعني واخد منه السوبر المصري وتيجي تكسبه النهارده في ماتش القمه، في ماتش فاصل في مسيره الدوري، ان انت تكسبه بنتيجه زي دي. لا بجد ابداع. انا اكتر من ان انا مبسوط ان احنا كسبنا، بس اكتر حاجه مبسوط ان كان الفنيات عندنا يعني في الشوط الثاني واضحه جدا، في تكتيك عالي في الملعب، في لا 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 كان في تطور يا جماعه في الشوط الثاني بجد. زي ما الجنرال قال، دافع ونتفاهم. حلوه الجمله دي والله العظيم، اقسم بالله حق يعني. اول ما قالها ضحكت. دافع وهنتفاهم يا عم مع بعض. عارف انت اللي هو انت داخل خناقه، تعالى بس كده واحده واحده، عشان عارف ان انت لو دخلت عافيه هتطحن. لا انا هاخدك واحده واحده سياسه وهشيلك الحق بالادب. ده اللي عمله كولر النهارده، شايل فيريرا الحق بالادب. انا بقى عايز جمهور الزمالك والناس حبايبي اللي كانوا بيقولوا النهارده احنا هنطحن وهنعمل وهنسوي، انا عايز اشوفهم بكره بقى كده ويشوفوا الفيديو دوت. وبجد انا مبسوط وسعيد بعيد عن اي حاجه، مبسوط وسعيد ان الاهلي كسب بالذات الماتش دوت. احنا نلعب كاس عالم يا جماعه وداخلين زي ما قلت لكم هنكمل مسارنا. النهارده شهادات ميلاد للعيبه كتير كانت في الملعب. انا كان نفسي اشوف النهارده الضوي بس عادي مش مشكله، لسه الفرص جايه كتيره. ماتش زي ده النهارده صعب جدا. شفنا صعوبه في المباراه، شفنا قلق طول المباراه لحد ما كهربا سجل. اول ما كهربا سجل بدا جيزواردو فيريرا ان هو يعمل التغييرات بتاعته، وان هو بقى بدا يشتغل ويعني عاوز يغير شكل المباراه. لكن كولر كان اعقل، كولر كان ارسى، كولر كان فنياته اكتر في الملعب.
شفنا النادي الاهلي في الشوط الاول اول تلت ساعه ماسك الكره واستحواذ وكل حاجه. انا مش هروح لاي نقطه سلبيه في المباراه، عشان لو رحت لنقطه سلبيه في المباراه هشتم قفشه وهشتم اللي لعبه، هشتم اللي لعب قفشه كوره يعني مش عايزين نتكلم في حاجات كتير جدا. قفشه النهارده كان اكتر عامل سلبي موجود في المباراه النهارده، قفشه بجد من اكتر اللعيبه اللي كانت سلبيه النهارده، اللي كانت مبطئه رتم المباراه. احمد عبد القادر النهارده مش هو ما كانش عارف هو عايز ايه، كان جنبه علي معلول، كان بيتوه علي معلول كتير، شفناه في كذا كوره. مش عايزين نتكلم في السلبيات اللي في المباراه، احنا عايزين نتكلم في الانبساط والفرحه اللي احنا كنا فيها النهارده. مليون مبروك لجماهير النادي الاهلي، مليون مبروك لمستر كولر شخصيا كولر النهارده شخصيا يتقال له شابوه يا كولر، ويتقال له مليون الف مبروك على الاداء الرائع اللي انت عملته، وان انت وصلت الاهلي في ماتش زي ده بالتيم ده. معلش مع احترام اللعيبه كلها، بس انت ناقصك كتير، ناقصك لعيبه كتير جدا، ناقصك يعني خط الدفاع عندك متصاب منه 3، عندك الباك اليمين مش موجود كريم فؤاد، عندك مش موجود اكرم توفيق، في نص الملعب مش موجود السوليه. طبعا النهارده حمدي عمل مباراه كبيره جدا، حمدي النهارده مستفز، حمدي النهارده انا كنت بضحك على طريقه لعبه مع السيسي، مع عمرو السيسي بجد. لا كان حاجه تهلك من الضحك، حاجه كده تخليك قاعد. لا خط نص الاهلي بامان. ديانج ده قصته قصه وحكايته حكايه. احنا كنا بنشوف ديانج بيرجع يجيب الكره من ال 18 بتاع الشناوي. لا يا جماعه، مباراه كبيره جدا، مباراه كانت مثيره للاعصاب في الشوط الاول، لكن الشوط الثاني بجد شابوه لعيبه الاهلي، شابوه رجاله الاهلي، شابوه حسين الشحات. كهربا بقى حبيب قلب كهربا، الفولت العالي اللي نور النهارده. هنشوف دمار في 100 عقبه، عارف انت اللي هو بو. هنقعد بقى طول الليل نسمع انا مش هقسط لكهربا اللي مش عارف ايه، انا مش هدفع، انا هدفع كهربا الغرامه. كهربا النهارده ال 2 مليون دولار حلال فيه، اقسم بالله العظيم. كهربا بجد لا حاجه جميله، حاجه يعني الجون بتاعه النهارده حاجه تحفه كده، حاجه تفرحك. النهارده يا جماعه مباراه النهارده ليها معاني كتير جدا. ارتياحيتنا على تربع عرش الدوري، ان احنا سبقنا المنافس بتاعنا احنا اللي هو فيوتشر، مش الزمالك كمان، سبقنا فيوتشر ب4 نقاط كاملين، كنا سابقينهم امبارح بنقطه واحده. النهارده بعد مكسب النهارده للزمالك سبقناهم ب4 نقاط، اخرنا الزمالك بدل ما كان هيطلع المركز الثاني او المركز الثالث، لا كان هو كان 26 يطلع 28، كان يبقى فرق بينه وبينه 3 نقط او تقريبا كده فرق 3 نقط او نقطتين. فاحنا اخرنا الزمالك، لا احنا هنطلع كاس العالم مرتاحين جدا. الزمالك خدوها مني بقى، انا قلتها في الفيديو اللي فات بتاع امبارح اللي اتكلمت فيه عن اللي هيحصل النهارده في المباراه النهارده. وعلى فكره بالمناسبه قبل ما انسى، شيكابالا كان برضه بيعمل مشكله النهارده زي ما قلت لكم امبارح. شيكابالا اول حاجه هينزل يعملها استفز جمهور النادي الاهلي واستفزت لعيبه النادي الاهلي، لكن الحمد لله كان عندنا العقل الاكتر وعندنا اللي هي الحنكه الاكتر، واديناهم على عينيهم الحمد لله رب العالمين، بفضل ربنا سبحانه وتعالى، بفضل تكتيك اللعيبه ومجهود اللعيبه والنهارده وحرص اللعيبه على ان هي تطلع بهجمات مرتده تجيب منها اهداف. وقد كان الحمد لله، ربنا نصرنا، ربنا ما كسفناش. كانت مباراه جميله جدا، مباراه للفخر تخليك تبقى قاعد مبسوط ان انت اهلاوي وفخور ان انت بتشجع النادي الاهلي. وبجد مليون مبروك لجماهير النادي الاهلي، مليون مبروك للكابتن محمود الخطيب، هارد لك لجمهور نادي الزمالك حبايبي. واقول للاستاذ هاني رأفت في نهايه الفيديو، طبعا كان بيقول لي النهارده ان انا هتوقع الماتش 2-1. الحمد لله كان ربنا، انا كنت اتمنى ان احنا نكسب، بس ان احنا نكسب 3 كتير قوي يا جماعه، كتير قوي 3 دي يا لهوي يا جدعان على العز اللي الواحد فيه. هكسب الزمالك 3 في الظروف دي ليه؟ ده فطيره يا جدع. الحمد لله رب العالمين يعني. وبكده تكون وصلت لنهايه حلقتي، واللي يشوف الفيديو ده يعمل سبسكرايب للقناه وبيتفرج من خلال اليوتيوب، ولو بتتفرج من على الفيسبوك اعمل لايك وشير للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.